السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بالف الف خير. عروضنا هاد المرة متنوعة، وكي كتشوفوا كاينين les coffrets اللي حنا وجدنا لكم، كاينين les packs اللي هما بالثمن هابط وكاينين les packs اللي هما بالثمن طالع. شفنا كاع داكشي اللي كتقولوا لينا في تعليقاتكم اولا les messages اللي كيوصلونا في الواتساب، اللي هما بصراحة كيشجعونا بزاف. واحد les messages زوينين خصني نبقى نحطهم لكم تشوفوهم. نبداو ان شاء الله بال pack الاولاني فوزيه. نبداو. شوفوا شوفوا، راه هاد la vidéo هذا كيف ما غادي نقول لكم راه سخون سخون ولعلع فيه تبارك الله les packs. نبداو بال pack الاول ان شاء الله ديال الزياجه اللي اختارينا لكم فيه. عندنا shower gel اولا le gel douche مع الكريم نتاع le corps مع الكريم ديال اليدين، ومازال عافاك le gel نتاع الوجه. اختارينا لكم فيه l'écran anti-rides هادي، واختارينا لكم فيه la crème ديال الليل régénératrice غنية ب l'acide hyaluronique. هاد le pack هذا حنا شحال قلنا يبقى ان شاء الله؟ خصكم تسمعوا، هادي راه عوض 600 درهم غيبقى لكم فقط ان شاء الله 300 درهم. بعدا هاد les coffrets هادو كاملين على حساب زياجه موجودة الحمد لله. انا نبقى نقول لكم اول الواصلين اول المستفيدات. ان شاء الله. واللي بغيت نقول لكم عاوتاني غيبقى من هنا على طول هذا الاسبوع ان شاء الله، كيولفنا هاد على طول هذا الشهر هذا. غندوزو ال pack الثاني. ها ال pack الثاني، بسم الله. Le pack الثاني ان شاء الله اختارينا لكم فيه عندنا le gel ديال نوريفا gel lavant، هذا كيمشي visage corps مع la crème hydratante الغيش نتاع la peau sèche، واختارينا لكم معاها l'anti-taches ديال كابيديرما. هاد l'anti-taches هذا فيه l'acide hyaluronique وفيه ايضا la vitamine C، كي soin de jour، كيعاوننا على وديت les taches، كي unifie لينا le teint. هاد le pack حنا شحال قلنا يبقى مع هاد le coffret هذا؟ bien sûr. غيبقى فقط 436 عوض 590 درهم. Le pack الثالث ان شاء الله، بسم الله. وفيشي عندنا فيها سيروم نورماديرم. هاد السيروم هذا بالنسبة للناس اللي عندهم l'acné، فيه ال BHA مقشر ديال احماض الفواكه، فيه l'acide salicylique، فيه ال glycolique كيعاون حتى على وديه les taches، فيه l'eau volcanique اولا المياه البركانيه نتاع فيشي. معاه اختارنا لكم Liftactiv ديال فيشي ايضا la crème، ومعها ايضا Liftactiv Suprême. علاش اختارينا هذا ال pack؟ كلياناتنا اللي فوق 30 عام اللي عاد كيبداو يخرجوا لهم حبيبات او لا عندهم les pores محلولين والبشره كتخربق، هذا ال pack هذا خاص بكم ان شاء الله. عوض ان شاء الله 660 درهم غيبقى لكم فقط 400 درهم. هذا ما تعطلوش ما تعطلوش وما تفلتوش، لان c'est rare فين تلقاو هذا ال pack بهذا le prix هذا. Le pack الموالي ان شاء الله عندنا لكم في la gamme ديال بلاسانتور. اشنو فيها؟ فيها la crème anti-taches، crème correctrice، فيها هادي عرق السوس وفيها la vitamine C. اللي زوين في هاد la crème هادي على انه واخا نوصلوا حتى للدورة نتاع العين ما كاين فيها مشكل، وحنا من بعد ان شاء الله فاش تاخذوها نقول لكم الطريقة ديال الخدمة ديالها. درنا لكم معاها ايضا le gel nettoyant. هاد le gel هذا زوين فيه les huiles essentielles ديال الخزامه ونتاع اكليل الجبل اولا ازير، كيمشي مع جميع انواع البشرة. فيه ايضا الزنك، الريحة ديالو غزاله غزاله خطيرة. هاد le gel هذا كيف قلت لكم كيمشي مع جميع انواع البشرة. واختارني لكم معاها l'écran teinté، هذه غنية ب la vitamine E، رطيطبه، وراه عندنا ال testeur ديالها في الباغا ان شاء الله تدوزو. بشحال هاد le pack هذا خليني ان شاء الله يبقى؟ غيبقى لهم فقط 450 عوض 531 درهم ان شاء الله. Le pack الموالي ان شاء الله عندنا فيه سيتافيل، اخترنا لكم فيها le gel plutôt le gel ومعاه اربعة ديال les miniatures نتاع l'écran، ايضا la crème hydratante ديالها صغيرة صغيره. واختارنا لكم ايضا سونسيليس، هذه راه غنية عن التعريف، فيها ال booster نتاع la vitamine D وفيها l'acide hyaluronique voilà وفيها ال teinté، وتا هذه راه عندنا ال testeur ديالها في البارا ان شاء الله الا بغيتو دوزو وتيستيوها. وسيتافيل خلاص هي راها معروفة. هاد le pack هذا شحال يبقى حنان ان شاء الله؟ 350 عوض 450 درهم. هذا ما غاديش يلقاوه بزاف، يعني الاولى اللي جات هي اللي تاخذ ال coffret، الثانية اللي غادي تجي غنعطيوها تختار trousse او لا sac على حسب شنو هي محتاجه ان شاء الله. ان شاء الله. راه كيف قلت لكم راه هاد les coffrets هادو راه فيهم stock limité، يعني واحد stock محدود. قليل. الا ما بقاش وبغاو les produits نعطيوهم مع les trousses او لا les sacs على حساب شنو كاين. ال coffret الموالي ان شاء الله اخترنا لكم فيه le gel تاع سونتوريا، هذا كيمشي مع la peau mixte grasse، وعندنا فيه ايضا l'écran ديال سونتوريا، حتى هذه عندنا فيها ال testeur ديالها كتمشي مع la peau mixte grasse. واخترنا لكم فيه السيروم ديال ايفا كلار، هذا anti-imperfections anti-marques. بشحال حنان يبقى لنا هذا le pack؟ غير 450 درهم عوض 690 درهم. 400. هذا تا هو ما خصكمش تفلتوا، لان بصح غير هذا بوحديتو راه طالع في le prix، يعني باش تلقاو pack بحال هكايا وفيه le sérum ديال Effaclar راه كبير. وهاد les packs هادو، واخا هكاك، راه ملي كتجيو عندنا ال comptoir مازال كنخدموهم معاكم. حتى الناس دابا كيطلبوا لنا، كيبغيو les cadeaux الناس ديالهم اولا، راه كنزيدو نخدموا معاكم قبل ما نعطيوكم اي حاجه. ان شاء الله. بالنسبة le pack الموالي ان شاء الله، هذا الأخير. ميك اب. هذا الميك اب يعني اللي عندنا فيه ان شاء الله كاينه مرايه. هاد le pack عندنا فيه مرايه، عندنا fard à joues highlight كيعطي الاضاءه، عندنا fard à paupières. تبارك الله، شوفي لي هاد اللوينات، هادو اربعة ديال اللوينات راه فيهم les testeurs. وكاينين اختيارات في اللوينات اخرين. وعندنا فيه ال mascara big volume، يعني كطلع لنا النيت الشفيرات، وعندنا فيها l'anti-cernes. حتى هذا راه عندنا فيه ال testeur. مازال مازال ما ساليتيش. اي باقي شتي، تبارك الله، باقي العاطي العطي، باقي هذا الخير. كامل مجموع. هذا ال gloss ال mat تا هو راه فيه ال testeur. شحال حنان هذا؟ عوض 308 درهم غيبقى لكم فقط ان شاء الله 250 درهم. ان شاء الله يا ربي. يلا يلا، ne pas rater، زيد ما بقاش. عندنا le pack الموالي ان شاء الله، اختارينا لكم فيه Clarins، هذه la crème éclaircissante HQ، ومعاها l'écran opaque، ودرنا لكم معاها على حسب السيدة منين غادي تجي ديك الساعة تنشوفوا معاها النوع ديال البشره. كانت بشره عندها مختلطة دهنية نعطيوها هاد le gel nettoyant، كانت عندها la peau sèche نعطيوها هاد le gel nettoyant. هاد le pack حتى les écrans اختياريين. كاينين اختيارات. دابا هاد ال Clarins opaque راه كاينه ال teintée وكاينه ال invisible. حنا كي قلت لكم باقي نخدموا معكم البشرة ديالكم. هاد ال pack عوض ان شاء الله 171 غيبقى لكم غير 145 درهم. ان شاء الله يا ربي. ال pack الموالي اختارينا لكم فيه Clarskin، حتى هي crème anti-taches. هذه الوقيته ديالهم صراحة فين نخدموا بهم فاش كيبرد الحال. اختارينا لكم ايضا معاها le gel nettoyant، واختارينا لكم معاها Centoria écran teinté، حتى هذه اللوين ديالها زوين، حتى هي راه فيه ال testeur، ودرنا لكم معاها trousse. هاد le pack هذا حنان شحال؟ غيبقى لهم غير 185 عوض 335 درهم. le pack الموالي ايضا، شوفوا راه اختارينا لكم كلشي، راه ما خلينا لكم مجال فين تقولنا راه خصنا شي حاجه. اختارينا لكم فيه le gel ديال Nature et Soin، هذا sans parabène، sans sulfate، sans silicone و sans parfum. درنا لكم معاه هذا le sérum هذا نتاع الازير، وفيه ايضا الكابي، الكيراتين والارغان bio. درنا لكم معاه ايضا هذا le masque هذا تا هو فيه provitamine B5 وفيه الكيراتين، ودرنا لكم معاه ال gommage او scrub نتاع visage et corps، يعني الوجه والذات ديالنا. هذا مخدوم تا هو ب l'huile d'argan. شحال هذا حنان؟ هذا غيبقى غير 129 عوض 152. واحد الملاحظه، جانا واحد ال commentaire فيه اننا زعما مزيان نحطوا كل روتين متكامل كل بشره، صعيب نديروا لكم هكاك. علاش؟ انا بالنسبة لي ملي كتجيو ال comptoir عندكم écran او لا عندكم la crème او لا le gel، فعلاش انا غادي نعطيكم روتين كامل عاوتاني؟ غير غادي نضيعكم. وواخا كنقصوا فيه تنعياو في هاد الوقيته هادي، les produits طلعوا، يعني كيتقام غالي، كيتقام غالي. زعما انا كنفضل ملي كتوقف ال cliente كنشوف شنو عندها، من غير الا كانت عندها شي حاجة غلط ما خصهاش دار، هذيك الساعة اللي كنبدلوا ليها. وان شاء الله هاد المرة راه حاولنا نديرو هكاك روتين متكامل باش زعما نخدموا كلشي. داكشي اللي كاين. le pack الموالي دائما في الشعر، اختارينا لكم هاد الشامبوان هذا الناس اللي عندهم القشرة كي مضاد للحكه. درنا معاه هاد le masque هذا، هاد le masque 3 في 1، يعني ممكن نستعملو après shampoing، ممكن نخدموا به ماسك حتى قبل، يعني نخليوه في الشعر ديالنا وعاد نعاودو نغسلوه. درنا لكم معاها la vitamine C، الصابون ديال la vitamine C والكولاجين، حتى هذه راه غنية عن التعريف. ودرنا لكم ايضا معاها هاد le sérum هذا نتاع l'aloe vera، ودرنا لكم الحليب للعنايه بالجسم بالجليسيرين. هاد le pack هذا حنان شحال؟ غيبقى 135 عوض 169 درهم. وفي الاخير تقريبا درنا لهم kit glycémie من اختيارهم، سواء Vivachik او لا Bionim، راه تبقى لكم فقط ان شاء الله 48 درهم اللي اختاريتوها ان شاء الله، بحال بحال ان شاء الله. حتى les bundles ديالهم شوية ناقصين في الثمن. وفي الاخير مكمل غذائي اللي هو minceur، هذا ال pack هذا. الناس اللي بغاو يضعفوا، فيه الخرقوم هذا، فيه الكركمه، وهذا ايضا حتى هو كيعاون على الضعف. اييه، هذا كيسد الشهيه. كيسد الشهيه. كيسد لنا الشهيه. وهذا le pack هذا شحال قلنا يبقى؟ ان شاء الله يبقى لهم غير 160 عوض 200 درهم. هذا ال pack منين تجيو ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نخدموه معكم، وحيت عارفه واخا كتبغيو تضعفوا كل cliente وطريقتها، يعني غنحاولوا نخدموا معكم هادو ان شاء الله كاملين. كنتمنى تكونوا على خير. ياك فوزيه؟ سالينا les offres. كنتمنى نكونوا رضينا جميع الناس وجميع الاذواق ان شاء الله يا ربي. خلينا لكم الراحه، واي استفسار كيف العاده، وشكرا بعدا على التعليقات ديالكم، شكرا على تشجيعاتكم، واي استفسار كيف العادة مرحبا والف مرحبا، حنا منكم واليكم. وخلينا لكم الراحة وجمعتكم مباركة طيبة ان شاء الله. ان شاء الله.